الناس اللي عندهم أطفال يعانوا من الكحة الناشفة أو السعال الجاف اللي نشاركوا معاكم بتيدغيل. بتيدغيل هو عنده ميزتين أنه مهدئ وأنه مرطب ويحمي الأطفال من تهيج الحلق بسبب الكحة أو السعال. بتيدغيل يحتوي على 99% من المواد الفعالة الطبيعية بنكهة الفريز، ويستعمل للأطفال من 6 أشهر إلى 6 سنوات. بتيدغيل يستعمل للأطفال اللي يعانوا من التهاب وتهيج الحلق المصاحب للسعال الجاف، يعمل على تهدئة التهيج المصاحب للسعال الجاف وتكوين طبقة مساعدة على الترطيب. بتيدغيل يعمل على تخفيف التهاب أعراض الجهاز التنفسي ويقضي على مشكلة السعال الجاف عند الرضيع والتهاب البلعوم الأنفي، ويخفف من نزلات البرد ويهدئ من تهيج الحلق المصاحب للسعال الجاف عند الرضع.